السلام عليكم، سعيد باللقاء معكم من جديد. اليوم on verra les ondes mécaniques progressives، الموجات الميكانيكية المتوالية. إذن هذا المستوى بكالوريا. هاد الكور هذا جاء في الأخير ديال السنة نظرا لأن القناة هي حديثة العهد، وإن شاء الله احنا عندنا رغبة أننا نكملوا البروغرام إن شاء الله تعالى. سي لوكازيون de faire bien sûr des exercices qui sont types comme des examens comme ça sur les ondes. D'accord? Donc, au cours de cette leçon, on verra les ondes mécaniques bien sûr progressives et on verra des simulations غادي نشوفوا comme des expériences اللي غادي يشرحوا لكم هذا المفهوم ديال الموجات يعني وغادي يكون ان شاء الله تعالى شي حاجه اللي هي يعني غادي تعجبكم. اذا البلان ديال هاد لا لوسون هي غادي نشوفوا لي زوند ميكانيك بروغريسيف، غادي نشوفوا لا نوسيون ديال بيرتورباسيون لان بها هي باش غادي نفهموا هاد لي زوند. غادي نعطيو لا ديفينيسيون ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيان سور، وغادي نعطيو جميع الانواع ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف. اون دوزيام ليو on verra les propriétés يعني الخصائص جينيرال دي زوند، الخصائص العامه ديال الموجات. وغادي نشوفوا في 3 فيتيس ديال دو بروباغاسيون دون نون، وغادي نشوفوا الانفلونس ديال الميليو دو بروباغاسيون. فوالا موجات ميكانيكيه المتواليه لي زوند ميكانيك بروغريسيف. Une perturbation, c'est une modification locale et temporaire d'une propriété ou d'une propriété ou du propriété du milieu. يعني بمعنى غادي يكون عندي واحد الوسط بحال مثلا الماء ولا حبل، هذا وسط يعني وسط مادي، وغادي ندير واحد التشويه، سي اون بيرتورباسيون. داكوغ، هذيك البيرتورباسيون هي تغيير، وغادي نلاحظوا اشنو غادي يوقع. فوالا دونك سا دون ليو مثلا الا شديتي واحد البانيو لحتي فيه مثلا حجره بانيو ديال الماء، دونك كتلاحظ بان تكون واحد الشكل كيتحرك، هذاك هو الموجه. donc c'est quoi une onde? On appelle une onde mécanique le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu élastique sans transport de matière mais avec transport d'énergie. donc مثلا كتعرفوا في البحر بان كاين الموجات. لو كان مثلا هذاك البحر كينقل الماده، لو كان البحر مثلا يفوت الشاطئ، يعني غيفوت المدينه ويقدر يوصل لمكان بعيد، ولكن لحسن الحظ ان هذاك الفينومين يترونسبور اونيكمون لينيرجي اي نو ترونسبور با د لا ماتير. داكشي علاش البحر كيبقى في بلاصتو. داكوغ، سي سا لوند دو فينومين دو بروباغاسيون دون بيرتورباسيون. واحد بيرتورباسيون دونك هو واحد العمليه ديال الانتقال ديال واحد التشوف dans un milieu élastique comme par exemple l'eau ou bien comme un ressort ou bien واحد une corde، واحد الحبل مثلا، وكيكون avec transport d'énergie، وهذا الشيء غادي نشوفوه par la suite. Une onde mécanique se propage à partir de la source dans toutes les directions qui lui sont offertes. مثلا في الحبل في الحبل في الماء، دونك الماء كنعرفوا الوسط يعني ا دو ديمونسيون، دونك جوج ديال الابعاد، دونك بالتالي كتكون الموجه جوج ديال الابعاد. الا درنا الصوت مثلا الموجه الصوتيه يعني عندها امكانيه انها تنتشر في 3 ديال الابعاد، دونك لا بوسيبيليتي سو بروباجي دون 3 ديريكسيون. اللي فوقي غيسمعني، اللي لتحت غيسمع، واللي قدامي واللي مورايا، دونك دون تو لي ديريكسيون دو لاسباس. différents types d'ondes mécaniques progressives. Ondes transversales. Donc, غادي نميزو ما بين جوج ديال لي زوند، كاين لي زوند ترانسفيرسال و لي زوند لونجيتودينال. لي زوند ترانسفيرسال سي كو هذيك لا بيرتورباسيون تيكون عندي، كندير هذيك لا بيرتورباسيون كتكون بيربونديكولير على لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. ديك الساعه كنقولوا بان سي اون نون ترانسفيرسال، باللغه العربيه كتسمى موجه مستعرضه. داكور، فوالا دونك غنعطيو اكزومبل مثلا اون كورد. دونك لا كورد كتلاحظوا التشويه هنايا، والبروباغاسيون هو هذا السونس بروباغاسيون هذا، والتشويه كوم سا، دونك ستادير دونك ساتير سو نون دو ترانسفيرس. فوالا مثلا فلو، دونك الا لحنا واحد كيما قلت قبل قليل، لحت واحد الحجره هنا، دونك كنلاحظ هنايا الموجات، وبالتالي
هنا كتلاحظوا الاتجاه التشويه عمودي الى الاتجاه ديال الانتشار، دونك سي اون نود ترانسفيرسال حتى هاد. L'onde longitudinale. Une onde est dite longitudinale quand la direction de propagation est parallèle à la direction de propagation. ماشي بحال هنا. هنايا ها هو لو سونس دو بيرتورباسيون ها هو لو سونس دو بروباغاسيون سون اورتوغونال. هنايا ils sont parallèles. مثلا on ressort. Donc هنايا هذا هو لو سونس دو بروباغاسيون و d'accord. وهنا لو سونس دو بيرتورباسيون. دونك كما تلاحظوا ils sont parallèles. دونك بلوتو خص تكون عندنا لا ديريكسيون، لان لو سونس كنعرفوا بان لو سونس اما هكا اما. دونك هنايا نورمالمون كوريجي هنايا لا ديريكسيون. دونك عندنا سون لا ديريكسيون سون باراليل، دونك سيت لونجيتودينال. ان اوت اكزومبل لوند سونور هنا في هذا المثال. دونك هنايا دونك هذا دونك فاش كي هاد لوت بارلور لوسكون بارل دونك ça fait c'est une perturbation de l'air ici. Donc, le centre de propagation, c'est dans ce sens-là. Donc, ça veut dire une onde qui est longitudinale. D'accord? Donc, l'onde sonore, ce n'est autre qu'une dilatation et une compression. Ici, j'en ai une dilatation de l'air, une compression, une dilatation de proche en proche. Donc, ça donne lieu à l'onde sonore. Voilà. Donc, voilà, on va dire une chauffe-eau. Le son est une onde mécanique longitudinale se propageant dans les milieux matériels élastiques comme les solides et les liquides et les gaz. ماشي في l'air ولكن حتى في السوليد في الغاز. اشنو كيختلف؟ كتختلف لا فيتيس. داكوغ تختلف لا فيتيس. والدليل على ذلك ان مثلا هذوك سميتهم هذوك الهنود الحمر كانوا كيعرفوا المجيء ديال القطار، تيوضعوا الاذن ديالهم على سكه يعني شي حاجه صلبه، كيسمعوا كيعرفوا بان الدخان راه قريب ولا بعيد. داكوغ. وكذلك في الليكيد مثلا انه شي واحد كيعوم يمكن لك تعيط له كيسمعك. دونك كاينه ان بروباغاسيون سي دون ليكيد. والدليل على ذلك ان الا كان ملي كيكون الدار مسدوده وكيكون شي واحد في الخارج يمكن لينا نسمعوه. دونك سي اون بروباغاسيون دون سوليد. دون ليكيد كيما قلت لكم انه شي واحد كيعوم مثلا في لا بيسين، دونك الا عيطت ليه غيسمع. وبطبيعه الحال في الغاز دون لا. دونك حنا اش غنشوفوا دابا؟ غادي نحاولوا نشوفوا كيلكو سيميلاسيون اللي غيبينوا لنا هذا التيب دو. غادي نبداو السيميلاسيون. هنا غادي نشوفوا الموجه في الماء. داكوغ. هذه سي اون لوند اللي غادي تكون ترانسفيرسال ماشي لونجيتودينال. دونك لاحظوا دونك غنبطئ العمليه. لاحظوا هذاك الديفورماسيون كتحرك. فوالا. دونك هذا لو سونس هنا دو ديمونسيون. دونك ça veut dire مثلا هذا هو لو سونس de propagation, la direction de propagation. وهذا perpendiculaire عليه c'est la déformation. Donc c'est une onde qui est transversale et non pas longitudinale. ici غادي نشوفوا لوند لونجيتودينال في الغوصور. كما تلاحظوا عندنا واحد لا ديسكيت باش كيبان لينا الديمونسيون ديال الروسور. وهنا غادي تشوفوا بان التشوه عنده نفس الاتجاه مع السونس ديال البروباغاسيون ديال لوند. داكوغ. دونك فوالا. دونك ديفورماسيون عندهم نفس الاتجاه مع السونس دو بروباغاسيون. دونك سي اون نود. هنا كنبطئوها. كتلاحظوا شتي كتلاحظوا كيفاش هذيك الديفورماسيون كديبلاصا وكتمشي في نفس الاتجاه ديال السونس ديال البروباغاسيون. دونك هذه سي اون نود اللي هي لونجيتودينال. داكوغ. حنا كنبطئو فيها كما تلاحظوا. نسرعوها دابا. اذا هذه une onde longitudinale. Il faut retenir ça.
فوالا دونك رجعنا نشوفوا دابا السيميلاسيون الثانيه اللي ديال لي زون سونور. دونك هنايا غادي نشوفوا هنايا عندنا هذا سا ريبريزونت لير، وهنا غادي نديروا واحد فوالا سا سي اون نوند هادي لوند سونور بلان. دونك هنايا تنشوفوا بان غادي نعاود العمليه. اذا هنايا لو سونس دو بروباغاسيون مع لو سونس ديفورماسيون ça donne lieu à une onde qui est longitudinale. Donc هذه حتى هي مثال ديال لوند لونجيتودينال. يمكن لي نوقف واحد سميتو هنا يبان لكم واحد البلاصه مرخيه، وهنا واحد البلاصه يعني مزيره. هنا هنا عندنا اون ديلاتاسيون و اون كومبريسيون، ديلاتاسيون كومبريسيون انسي دو سويت. داكور. هنايا يمكن لينا مثلا نديرو هنا دي ميكرو اللي يبينوا لنا العمليه. فوالا ديبريسيون، فوالا سوبريسيون، ديبريسيون، سوبريسيون، سوربريسيون، باردون سوربريسيون. دونك كاين عندي ضغط و compression et inversement, ainsi de suite. D'accord. كلينا نديرو مثلا نديرو سينوسويدال. السينوسويدال غادي نشوفو ان شاء الله في الشابيتر بروشان نشوفو السينوسويدال. انت كتلاحظوا سور بريسيون، دي بريسيون اي انسي دو سويت. دونك هذا هو هادي لوند سونور سي سا. دونك في هذه الحاله دونك سي بلان. دونك سوا ديزون كليا نبطئ العملية، كليا نسرعها. Voilà. Propriété générale des ondes. Une perturbation se propage à partir de la source. Donc, on a les propriétés de la source dans toutes les directions qui lui sont ouvertes. Comme le son a deux dimensions, le câble une seule dimension, dans l'eau, maintenant sur la surface de l'eau, deux dimensions, etc. Dans les exemples ci-dessus, nous avons vu qu'il existe des ondes à une, deux, trois dimensions. Donc, deux ondes peuvent se croiser sans se perturber. Donc, بلا ما ياثروا على بعضياتهم، لانهم يمكن انهم يتكروازوا بلا ما يوقع شي مشكل بيناتهم. Vitesse de propagation d'une corde. La vitesse d'une onde progressive dans un milieu monodimensionné est définie par la relation. La vitesse est égale à V à la delta T. وعندي هنا M هنايا c'est en mètres, ça c'est en secondes. Dès la distance parcourue par l'onde pendant la durée de t. دونك هذه هي المسافه اللي كتقطعها لاند، وهذا هو المده الزمنيه. دونك بحال شي متحرك، ولكن الفرق انه هنايا ما عندناش دونك في الميكانيك كيكون نقولوا متحرك، يعني الماده كتنتقل. هنايا ما عندناش انتقال ديال الماده، فقط عندنا انتقال ديال اون بيرتورباسيون. دونك ça s'appelle la célérité ou la vitesse, c'est la même chose. دونك مثلا في لاكورد دونك هاد لا فيتاس عندها هاد العلاقه هادي. دونك لا فيتاس عندها علاقه بالتوتر ديال هاديك لاكورد، داكوغ، و بلا ماس لينيك. داكوغ. لا ماس لينيك ça veut dire quoi? C'est la masse de la corde sur la longueur. D'accord. Donc la masse de la corde sur la longueur de la corde. Influence du milieu de propagation. لا دونك عندنا اول حاجه شنو لو ميليو فاش ياثر؟ لا ريجيديتي. Il y a un milieu rigide, plus que le milieu rigide, plus que grande sa célérité. Il diminue au contraire lorsque la célérité du milieu augmente. Maintenant, lorsque T augmente, la vitesse augmente. La célérité maintenant la corde. L'inertie dit le milieu. Donc, plus l'inertie du milieu est grande, plus la célérité de l'onde est faible. Donc, il a كبرنا la masse linéique. بطبيعة الحال la vitesse غادي تنقص. La vitesse d'une onde mécanique ne dépend que du milieu de propagation et de son état physique. إذا تتعلق بلا température, la tension d'une corde, rigidité, donc عندها علاقة بهذاك لو ميليو.
D'accord. Le temps temporel. Donc le retard temporel. Donc غادي باش نفهموه نشوفوا هذا الشيما هذه. Donc عندي مثلا une corde. Je considère une corde une onde progressive se propage son amortissement le mouvement du M'. Donc son amortissement ça veut dire quoi? Ça veut dire بأنه كتبقى غادية نفس الشكل ديالها ماشي كتكال. ما كيكونش داك اكل ديال لوند. دونك لوند il garde son état au cours. Donc هنا كانت هنايا le mouvement va être reproduit en M'. هذا الشيء اللي وقع هنا غيعقب يتعاود هنا ولكن غادي يوقع بطبيعة الحال avec un retard. D'accord. D'accord. هذا الروتار طو وهو تتسمى le retard temporel. طو il définit par cette relation M' sur P. هذا en mètres هذا en mètres par seconde وبطبيعة الحال هذا غيكون en seconde. L'élongation du point M' à l'instant T' est identique à celle qu'avait le point M à l'instant T. Donc, سيكون عندهم نفس الشكل à l'instant T plus τ. دونك هنا تتعاود يعني نفس الشكل ديال الموجة تيبقى عندها نفس الموجة ولكن سيت فوسي افيك ان روتار. داكوغ. دونك الا بغينا نشوفوا لا غولاسيون اونتر ليلونغاسيون y en m et y en m', اش غادي تكون عندي y en m'. Ça veut dire c'est à l'instant t', c'est y en m à l'instant t' moins τ. Parce que t شنو هي t؟ هي t' moins τ. دونك هذاك الشكل ديال الموجة كيتعاود ولكن افيك اروتا. داكشي اش كنديرو هنا موان. داكوغ. دونك ça veut dire هنا عندنا موان m' على t. وبطبيعة الحال غادي نشوفو واحد السيميلاسيون غادي تبين لينا هادشي. دونك غادي نمشي نشوفو السيميلاسيون. دابا لونط فواحد اون كورت. داكوغ. فوالا. دونك تلاحظوا ديفورماسيون غادية باش توصل لهنا. دونك كتعطل بواحد الروتار. داكوغ. نعاود العملية. باش نفهموا هذاك لو روتار تومبوريل التاخر الزمني. دوك نعاود العمليه. لاحظوا هي غتوصل في هذه اللحظه تي فهذه هي ام وهنا هي توصل في واحد اللحظه تي بريم. ممكن هنا نستعمل سميتو نستعمل دوك غادي نعاود. فوالا ها اللحظه طق. فوالا دونك هنايا ستوب. دونك تقريبا هنايا 2:73 اللي دارت ديال الوقت. هنا كنعرفوا داك التاخر الزمني. هذا هو التاخر الزمني. كنرجعوا دابا للدرس ديالنا. فوالا دونك اخر فقره سوبربوزيسيون دو دو زوند. دوك اللي اعتبرنا دو زوند كي سو كخواز بجوج. اذا عندنا هاد الخضراء هادي وعندنا الحمراء كيتبروباجون دو سونس اوبوزي. داكوغ. دونك شنو غادي يوقع الا درنا لهم لا سوبربوزيسيون في واحد البلاصه اللي غيتجمعوا فيها. اذا غادي يتجمعوا يعني غادي يبغوا كونتينيي دون لا بروباغاسيون. ils vont pas changer de vitesse. هذه الخضراء هذه الحمراء وغيتجمعوا غادي يعطيوني هذه الزرقاء. دونك كاينه اون سوبربوزيسيون تمايا ومن بعد ils vont continuer لي روت ديالهم كوم سا. دونك الخضراء غتمشي والحمراء غتمشي وغادي يبقاو يمشيو الميم فيتيس دو بروباغاسيون. فوالا دونك هذه هي اخر فقره. كنشكروا الانتباه ديالكم وان شاء الله في الحصه الماجيه غادي نشوفوا لي زوند بروغريسيف بيريوديك اللي كيتعاودوا ان شاء الله. وغادي نتمنوا اننا نكونوا عندنا الحسن ديال الظن ديالكم وشجعوا هذه القناه واللي كتستمر ونحن سنظل اوفياء لكم. شكرا.